السلام عليكم، مرحبا بكم. مدرسة تعليم السياقة سهام أمنيتي راهي مع رياض. رياض راح يخرج يدير لنا ال créneau و garage وحنا نرافقوه. حنا رياض كي جا خارج embrayage جوز première، حبط frein à main، دار الاشارة، غزر في المراية تاعو، دور ال volant وخرج. يلا على بركة الله. هنا les jeunes كيفاش يخدموا ال créneau، النغمة تاع l'accélérateur تكون حنينه. شوفوا تسقم الروت تاعو تسقمو. واش رايح يدير دوكا؟ راهو رايح دار marche arrière، زاد دار clignoteur، يدو دارها للور. وهنايا très bien، très bien، bravo رياض. les jeunes الله غالب يعرفوا يسوقوا، هادو ماشي تاع تكاكنا تاع سيدي محمد. très bien، bravo رياض. هيا وليدي نزيدو نخرجو ونروحو نديرو الكراج. هكا مدرسة تعليم السياقة سهام أمنياتي، خاصة بالنساء وبالشباب. très bien، استقامت السيارة، رايحين الكراج. لازم يليق نحبسو عند هذاك ال pic، نحبسو عند هذاك ال pic، ما نفوتوهش. هكذا هنايا راهو جاي نفس الطريقة تاع ال créneau، وانما نخدموه مع هذا زكريا زاكو، نخدموه مع هذا. très bien، استوت الطوموبيل ما شاء الله، الله يبارك، ما شاء الله عليه، الله يبارك زاكو. très bien رياض، ارميها point mort وطلع frein à main.